بعد شوي راح جوال خارج الموقع. جار واحد ولا علم واحد ولا عنكم شيء خافي. الناس في نعم يا رب لك الحمد. نسأل الله سبحانه وتعالى ان يديم علينا هذا الامر. إن على ما يشاء بديم. غيرها ما يبتغي الا خير. وغيرها فرح اللوازم من السابق. هذا تجديد لما مضى. مقبلينكم يا من حضر. ردنا ولا ترشا. هذا في الفضل على اخوان فيتكم وزاد عفاكم. حبيب ولا شقيت بالإياب مع على ربعي. نحن بخير وفي خير ونحمد الله على الخير. عرباننا بخير والعافية تمه. الديار والأعمار والأقدار بيد الواحد القهار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا ولا يحرمنا. من شان وصولكم الله يحييكم تراحيب السيل. احنا أرحام وأنساب ونجددها مثل ما عديت. من شان وصولكم الله يحييكم تراحيب السيل. هذا ما نرد به في موجب أعلامكم وهداية الله علينا وعليكم. صلى الله على محمد. ترى نقدم لكم عزيمة من الجماعة محبة وأخوة. تراكم في وجه الله تقبلونها. جزا خيركم. الاجتماع حصل الحمد لله وعزيمتكم مقبولة وموفقة. الله يقول عليكم.
قصيده بصح. يا اخي بالله صور معنا رشاد، يعني خذ لنا صوره لنا ولا رشاد كذا يعني حلوه. ها؟ والله لو اسمع لو فيديو اللي راح بقصيده. لا قصيده ما حد. الكلام يقول يا اخي وزموس هذاك وين احمد؟ يا اخي ما شفت اسماء من عين. هلا يا لا من عين السلام عليكم. ما ندري عنها. يلا يلا حيهم يا مرحبا. اقول لك يا اخي لحظه خلينا نسوي الكشف مزبوط يا اخي. قد فيديو اصلا. ها؟ فيديو. ها كويس. الله يعطيك العافيه. الله يعافيك. زمان الوجيه يا ابو ما يحتاج تشريف. اي تشريف ايش؟ بالك يا عبد الله. امسك امسك انا سنصور فيديو خلاص انت.
يلا حيهم يا مرحبا حياكم الله. يلا حيهم. اذكر الله لا اله الا الله. ما في منطقه واحده واخوان وارحام يصدق ولا في علم جديد الا استشعر الله يرضيه. دخل علينا هذا الشهر الفضيل نسال الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. الناس هي نعمه والله لا يزيدها. المناسبه في كل قريه وفي كل بيت. والله يديم علينا وعليكم الستر والعافيه. ما لازم ما بينكم وبين عبد بن صالح. إن شاء الله يقول تعالى عظيم الخير ويخلف على الماخذ والمعطي. جانا عزيز وحبين الرسول باركين. أنا واحدة وديناها بالحكم وجينا بالمكر. غيرها ما شد السن والله أعلم. عفيت ولا شقيت بلياقتنا على ربعك. ونحن بخير بخير ونحمد الله على الخير. عقبالنا بخير والعافية تامة. لا مغدا ولا مجي لا يمتلط. الديار والاعمار والاقدار بيد الواحد القهار. جانا هذا العيد والله يعيدنا رضاه ورحمه سماه. على ما يشاء قدير. نصيب كتبها الرحمن ورضي بها الانسان. نسال الله سبحانه وتعالى للزوجين الذريه الصالحه انها على ما يشاء قدير. وان شاء وصولكم الله يحييكم ترحيب السين اعز من يجي. هذا ما نرد به فيما يجب علامكم وهدايه الله علينا وعليكم. نقدم لكم عزيمه من الجماعه. والله يحييكم ترحيب السين. والله انها عزيمه محبه واخوه. حياكم الله ترحيب السين. الله يحييكم ترحيب السين. مرحبا الله يحييكم. يبارك فيكم ان شاء الله. يبارك فيكم ان شاء الله. يبارك فيك. اعماركم ان شاء الله. حياكم الله. الله يبارك فيكم. حياكم الله. حياكم الله. ان شاء الله. حياكم الله. يا مرحبا. حياكم الله. الله يبارك فيكم. حياكم الله. ان شاء الله.
محمد الصلاة بكرة في اليوتيوب. لكن جرتني والله جرتني ما نريدك اهو علي قنم يوتيوب. عبد الله وجهك انه ما خارج. يا شيخ ما جاء؟ ما شفته انا بس واجي نتذكر طيب سك طيب لا تصورون ولا زيد يجي لي ولا صوت ما لا ولا شيء عرب صورني الحاجة شوف كيف انت بعد على التصوير وينك امشي؟ هلا يا رحيل طيبين شايفين اليوم اخبار رحيل حياكم الله اهلا الله يحييك الله يبارك فيك الله يبارك فيك ان شاء الله ولا انتم